إعادة النظر في التوجه قد تم بدون، وأقولها وهذه المسألة مطروحة للنقاش في اعتقادي، بدون نظرة استراتيجية عميقة. القرار كان تقريبا قرار ارتجالي، والحجة هي التخلي عن هذه الاستراتيجية لم يعوض باستراتيجية أخرى، وإنما دخلنا في تطبيق مجموعة من السياسات الاقتصادية المبعثرة بدون أفق، وتحت حجة بطبيعة الحال بيروقراطية المؤسسات العمومية، وكذلك العجز المالي الكبير وإلى غير ذلك. والشعارات كانت معروفة في ذلك الوقت، قال عندنا كذلك مؤسسات ضخمة، يجب العودة للمؤسسات الصغيرة، small is beautiful etc. إلى غير ذلك. وهذا الخطاب اللي كان سائد بطبيعة الحال لم يقابله أبدا استراتيجية متجانسة وبديلة، وسقطنا في نوع من الارتجالية وفي نوع من السياسات الاقتصادية المبعثرة. أذكر فقط أن العامل الخارجي كذلك لعب دور هنا. العامل الخارجي هو كما قلت المديونية، ولكن كذلك العولمة. نعرف كامل أن العالم منذ الثمانينات دخل في مرحلة جديدة هي العولمة، وفي شكلها الليبرالي الجديد. وهذه العولمة في شكلها الليبرالي الجديد كانت تقام وتطبق تحت لواء، وهنا مهم جدا، فكر اقتصادي اللي هو الفكر الليبرالي الجديد. هذا الفكر الليبرالي الجديد اللي ساد من الثمانينات حتى الأزمة الحالية، هذا الفكر هو فكر، وهنا نرجع للمحاضرة نتاع الأستاذ بوكابوس المرة الماضية، فكر يقوم على العرض ولا يقوم على الطلب. إذن هو فكر بالأساس، وهي نظرية اقتصادية بالأساس، نظرية انكماشية لا تشجع النمو. والذي حدث أنه تحت لواء صندوق النقد الدولي والبنك العالمي وبرامج التعديل الهيكلي والشعارات المعروفة تخلي الدولة عن النشاط الاقتصادي وخصخصة المؤسسات العمومية إلى غير ذلك، وتراجع الميزانية العمومية إلى غير ذلك إلى غير ذلك، الدولة تراجعت في مجهودها التنموي. النتائج معروفة تقريبا، اختصرها في كلمة واحدة، هو دخلنا في مرحلة من اللا تصنيع، ديزاندسترياليزاسيون دو l'Algérie. والاقتصاد الجزائري دخل في هذه المرحلة عبر غلق الوحدات الإنتاجية، عبر الخوصصة، عبر شل القطاع العمومي بمختلف الحجج إلى غير ذلك إلى غير ذلك. المرحلة الثالثة اللي هي تنطلق من 99 حتى الآن. هذه المرحلة يجب القول أنها مرحلة نستطيع القول وبدون مجاملة وبدون كذلك يعني السقوط في التمجيد، تتميز بمجهود معتبر لاستعادة النمو عبر برامج الإنعاش الاقتصادي، مجهود كبير في مجال تدعيم البناءات القاعدية. ويجب التذكير أن كل عملية للتصنيع لن تتم بدون تهيئة البناءات القاعدية. البناءات القاعدية هي مرحلة أساسية في كل مرحلة للتصنيع، وبالتالي المجهود الذي أقيم حتى الآن مجهود معتبر ويهيئ الأرضية في اعتقادي لانطلاقة صناعية هامة جدا إذا اعتمدت استراتيجية بهذا الاتجاه. كذلك هي مرحلة وين عرفت المشاكل الاجتماعية، يعني تقلص كبير، خاصة مشكل البطالة ومشكل السكن، وهذا يجب الاعتراف به. هل هذا كافي بطبيعة الحال؟ هل نقول أن برامج الإنعاش الاقتصادي هي كافية لخروج الجزائر
من التبعية للمحروقات؟ في اعتقادي لا. أنا أقول أن ما حدث وما يحدث هو شيء مهم جدا، ولكن يجب أن تحدث نوع من النقلة النوعية، ويجب التفكير جماعيا بطبيعة الحال للانتقال من مرحلة الإنعاش إلى مرحلة التنمية الاقتصادية والاجتماعية، وهذا عن طريق وضع استراتيجية كتكملة لبرامج الإنعاش الاقتصادي. هناك عدة عوامل يعني تشجع على هذا الاتجاه، تدعم هذا الاتجاه. أولا الأزمة الحالية. الأزمة الحالية أعتقد أنها فرصة ثمينة جدا للعودة بقوة للمجهود التنموي، سواء من الناحية النظرية. La crise actuelle, c'est une crise qui remet en cause، تعيد النظر في كل السياسات التي اعتمدت منذ الثمانينات والتي تقوم على العرض، وهي سياسة كما قلت انكماشية لا تشجع على النمو. وهذا لا أقوله أنا فقط. الآن النقاش النظري على المستوى العالمي لبري نوبل ديكونومي جوزيف ستيغليتس، بري نوبل ديكونومي 2001، بول بروكمان بري نوبل ديكونومي 2008، هما من الدعاة الكبار للعودة إلى ما يسمى بنظرية التنمية ومجهود التنمية. إذن هذه فرصة ثانية. تعرفوا أن الأزمة هي دائما فرصة لإعادة ترتيب شؤون البيت، سواء الوطني أو الدولي. والأزمة الحالية هي فرصة لبلدي للجزائر أعتقد لتتموقع من جديد في الاركيتكتور مونديال اللي راح تجي، لأنه هذه الأزمة هي أزمة خطيرة جدا، وسوف تعيد النظر في ترتيب كل شؤون الاقتصاد العالمي. وإذا ما درسنا هذه الأزمة بشكل دقيق وبالتحولات المتوقعة، سوف يمكن أن نجد مكانة في الاقتصاد العالمي. لأن في اعتقادي الخروج من هذه التبعية للمحروقات، تطوير الاقتصاد الجزائري خارج المحروقات، يتطلب الآن العودة إلى استراتيجية التنمية، وبالأساس العودة إلى التصنيع. وكما قلت التصنيع أبدا لا يلغي دور القطاعات الأخرى. كيف؟ بطبيعة الحال ما هي الخيارات؟ أولا في اعتقادي وضع هذه الاستراتيجية يتطلب مجهود مشترك من الجميع ومشاورة واسعة. استراتيجية كذلك تقوم على دراسة دقيقة للاقتصاد العالمي، توجهات الاقتصاد العالمي، لنوفو كرينو في التخصص الدولي، وكيف يمكن للجزائر أن تتموقع في هذا التخصص الدولي. دور الدولة كذلك هام جدا، دور الدولة الاستراتيجي في تسطير هذه الاستراتيجية، في وضع هذه الاستراتيجية، في قيادة تطبيق هذه الاستراتيجية، كذلك هام جدا. الموارد البشرية كذلك مسألة جوهرية وأساسية، والبحث العلمي. أقولها صراحة، في الظروف الحالية للبحث العلمي في الجزائر، في الظروف الحالية لسياسة الموارد البشرية، لا يمكننا أن نجد